إسرائيل والسوفيت. لولا ستالين ما قامت لليهود دولة في فلسطين. تابعوا معنا هذا التقرير الذي يحتوي على وثائق تكشف كيف استبدلت فلسطين بجزيرة القرم لإقامة إسرائيل. قبل 104 سنوات كتب آرثر بلفور وزير خارجية بريطانيا رسالة إلى البارون روتشيلد أحد زعماء اليهود في بريطانيا، أبلغه فيها عام 1917 بأن حكومة بلاده تؤيد إقامة وطن لليهود في فلسطين. بعدها ب56 سنة وقف جون بايدن الرئيس الأمريكي الحالي في مجلس الشيوخ بعد عودته من زيارة إلى إسرائيل في منتصف عام 1973 قائلا إنه لو لم توجد إسرائيل لتعين على الولايات المتحدة الأمريكية إيجادها. مرت 32 سنة أخرى ليصدر للكاتب اليهودي الروسي الشهير ليونيد ميليتشن كتابا في موسكو عام 2005 بعنوان لماذا أنشأ ستالين إسرائيل، وفيه قال ميليتشن: لم تكن إسرائيل لتظهر إلى الوجود لو لم يكن ستالين أراد قيامها. فمن الذي أسهم أكثر في قيام إسرائيل؟ صدر أخيرا للكاتب المصري سامي عمارة الخبير في الشؤون الروسية كتاب يسعى للإجابة عن هذا السؤال، وترجع أهمية الكتاب إلى كونه أول إصدار عربي يسجل بعدد غير مسبوق من الوثائق فترتين مهمتين من تاريخ منطقة الشرق الأوسط الحديث، أولهما تتعلق بقيام إسرائيل وثانيتهما تتصل بالعلاقات العربية السوفيتية. يقول عمارة إن هدفه هو إعادة النظر في أفكار شائعة بشأن أهمية وعد بلفور في قيام إسرائيل، ويستند الكاتب الذي يعيش ويعمل في موسكو مراسلا صحفيا منذ أكثر من 50 عاما على وثائق وزارة الخارجية الروسية وشهادات شخصيات سوفيتية بارزة في توثيق دور الاتحاد السوفيتي في قيام إسرائيل ودعمها. وتلك الوثائق الرسمية تكشف إن ما قدمه الاتحاد السوفيتي من جهد ومساعدات كان العامل الرئيسي في تثبيت أقدام دولة إسرائيل، على النقيض من الشائع عن إن الوعد البريطاني الصادر في شهر نوفمبر تشرين الثاني عام 1917 كان هو أهم عوامل قيام الدولة. ويفصل الكتاب الصادر عن دار نهضة مصر شهادات شخصيات نافذة مثل ميخائيل بوتورانين أول وزير إعلام للرئيس الروسي الأسبق بوريس يلتسن بشأن دور ستالين شخصيا في قيام إسرائيل جمهورية بحكم ذاتي. ويتضمن الكتاب ما خفي من خطوات قام بها الزعيم السوفيتي الأسبق جوزيف ستالين من أجل إقامة هذه الدولة التي كان يريدها مقدمة لبناء أول دولة اشتراكية في الشرق الأوسط ودعمها بالمال والبشر والسلاح. ويحاول عمارة أن يثبت أن تلك الخطوات هي من حيث الجوهر أكثر تأثيرا وأبعد مدى من الوعد البريطاني. وتؤكد الشهادات المستندة إلى ملفات جهاز أمن الدولة السوفيتي KGB أن الزعيم السوفيتي الراحل ألقى بثقله وراء مساعي تنفيذ وعد بلفور لليهود بإقامة وطن لهم في فلسطين كي ينقذ شبه جزيرة القرم الاستراتيجية جنوبي الاتحاد السوفيتي من خطة يهودية أمريكية رمت إلى إقامة هذا الوطن فيها. وكان الوطن المتفق عليه هو جمهورية ذاتية الحكم في القرم ثمنا لتسوية مالية رهن بمقتضاها ستالين الجزيرة لضمان سداد ديون لليهود بقيمة 20 مليون دولار مستحقة على نظامه. وحسب بولتورانين الذي كان رئيسا للجنة الكشف عن وثائق KGB فإن الوثائق تقول إن ستالين غير رأيه عندما انتفض تتار القرم متحدين السلطة السوفيتية وهاجموا القطارات التي كانت تصل محملة باليهود إلى عاصمة الإقليم سيمفروبول وأرغموها على العودة دون نزول أي من ركابها إلى أراضي القرم. وتقول الوثائق إنه في هذه اللحظة أدرك ستالين خطورة الموقف وقرر التراجع عن تنفيذ فكرة إنشاء الوطن القومي لليهود في القرم، مؤكدا إن الاستمرار في ذلك يمكن أن ينسف الاستقرار الذي تحقق على صعيد تعايش مختلف القوميات في الاتحاد السوفيتي ولا سيما بعد الانتفاضات المتواصلة من جانب سكان القرم. ومع استمرار الضغوط المالية الأمريكية اليهودية واستغلالا لحاجة روسيا لقروض لإعادة البناء بعد الحرب العالمية الثانية تحولت وجهة السوفيت إلى فلسطين. وتؤكد الوثائق أن ستالين كان يدرك أن ضغط الأمريكيين لم يكن يستهدف مصالح اليهود السوفيت ممن كانوا يحاولون توطينهم في القرم بقدر ما كان يستهدف خدمة مصالح أمريكية جيوسياسية
الأمر الذي تطلب من ستالين أكبر قدر من الدهاء والمناورة. وينقل عمارة عن بول تورانين قوله: ما كاد الأمريكيون يبدؤون في مطالبة ستالين بسداد قيمة الصكوك المالية حتى صارحهم باستعداده لتنفيذ التزاماته تجاه إنشاء وطن قومي لليهود، لكن في فلسطين وليس في شبه جزيرة القرب. وأعلن كذلك موافقته على ترحيل أكبر عدد من اليهود إلى هناك وتسليحهم بكل ما غنمه من أسلحة ألمانية جرى تقديمها إلى يهود فلسطين، خصما من ديون الاتحاد السوفيتي المستحقة للوكالة اليهودية الأمريكية أكثر من الاعتراف. ويلفت عمارة إلى أن الدعم العسكري السوفيتي الفعلي لإسرائيل بدأ حتى قبل إعلان الدولة ب3 شهور تقريبا. وينقل الكتاب عن الكاتب اليهودي الشهير ليونيد ميلتشن تأكيده أن هذا الدعم تقرر في شهر فبراير شباط عام 1948. وتؤكد الوثائق ما قاله ميلتشن إذ أصدر ستالين أوامره بتسليح اليهود الفلسطينيين من أجل إنشاء دولتهم. ولذا فقد سارع أندري غروميكو نائب وزير الخارجية السوفيتي وعلى نحو عملي افتقد أصول الدبلوماسية بإبداء اهتمامه حول ما إذا كان اليهود يمتلكون قدرة تأمين تفريغ ما يصلهم من شحنات الأسلحة. وقد سارع مدير الدائرة السياسية للوكالة اليهودية في فلسطين موشي شيرتوك موشي شاريت الذي أصبح لاحقا وزيرا لخارجية إسرائيل بإرسال برقية إلى بن غوريون الزعيم الصهيوني وأول رئيس وزراء لإسرائيل يسأل فيها عما إذا كان يستطيع تأكيد أن اليهود سيأخذون على عاتقهم القيام بهذه المهمة، وهو ما حصل على الرد الإيجابي بشأنه. ويشير الكتاب إلى أن الاتحاد السوفيتي لم يسبق الولايات المتحدة في الاعتراف بإسرائيل فقط، بل إنه عبر بقوة عن دعم كبير لها. وجاء هذا في رسالة من فياتشيسلاف مولوتوف وزير خارجية الاتحاد السوفيتي وزير خارجية الدولة الوليدة. في الرسالة قال مولوتوف: تأمل الحكومة السوفيتية بأن إقامة الشعب اليهودي لدولته ذات السيادة ستخدم قضية تعزيز السلام والحرية في فلسطين والشرق الأوسط، وتعبر عن ثقتها في تطوير علاقات الصداقة بين الاتحاد السوفيتي ودولة إسرائيل بنجاح. وعلى المستوى السياسي والدبلوماسي اطلعت موسكو بدور حيوي في دعم موقف اليهود بالأمم المتحدة عند مناقشة قضية الشرق الأوسط بعد إعلان قيام إسرائيل. ويكشف الكتاب عن تقرير كتبه وزير الخارجية الإسرائيلي بعد عودته من اجتماعات الجمعية العامة للأمم المتحدة عام 1948. قال فيه إن العلاقات المتبادلة مع الاتحاد السوفيتي تبدو جيدة جدا بشأن غالبية الموضوعات. إن الروس يريدون تفهم مواقفنا بكل تفاصيلها. إنهم يعملون في مجلس الأمن ليس كمجرد حلفاء لنا، بل بوصفهم مبعوثين يمثلوننا. إنهم يأخذون على عاتقهم أي مهمة. إن روسيا وحلفائها يملكون في الأمم المتحدة 6 أصوات، يقصد الاتحاد السوفيتي وبيلاروسيا وأوكرانيا وتشيكوسلوفاكيا والمجر وبولندا. وتكشف وثيقة أخرى عن أن السوفيت رأوا أنه من المحبذ تقديم المعونة إلى ممثلي دولة إسرائيل لشراء المدافع والطائرات وإرسالها إلى فلسطين. وكان هذا في 5 يونيو حزيران عام 1948، أي بعد أقل من شهر من بدء حرب عام 1948 بين إسرائيل الوليدة والعرب، حظيرة للعبيد. وبينما كانت الحرب مستمرة صدرت تعليمات كما تقول إحدى الوثائق إلى البعثة السوفيتية في الأمم المتحدة بتأييد مصالح شعب إسرائيل. وبعد 3 شهور تقريبا حصلت إسرائيل كما يكشف الكتاب على دعم أقوى من موسكو. ففي يوم 7 سبتمبر أيلول من العام نفسه التقت غولدا مائير أول سفيرة لإسرائيل لدى موسكو بمولوتوف. ووفق محضر اللقاء فإن مولوتوف قال إن هناك قضايا خطيرة كثيرة تشخص أمام إسرائيل، لكنه يعتقد بأن مستقبل هذه الدولة سيكون طيبا، والآن لا توجد قوة يمكن أن تؤكد بجد إنها لن تسمح بوجود دولة إسرائيل، لأن وجودها أصبح أمرا واقعا. ويضرب عمارة بهذا مثالا على أنه ما إن وصلت غولدا مائير التي أصبحت لاحقا رئيسا للحكومة الإسرائيلية إلى موسكو حتى وجدت نفسها بين أحضان أهلها وذويها من اليهود السوفيت الذين قدموا لها ولمن معها في البعثة الدبلوماسية الإسرائيلية كل أشكال الدعم. وهذا أحد مبررات اعتقاد المؤلف بأن موسكو تظل في صدارة المسؤولين عن قيام إسرائيل.
أما عام 1953 فكانت بداية تحول في العلاقة بين الاتحاد السوفيتي وإسرائيل. تقول الوثائق أنه في أوائل شهر يناير كانون الثاني من ذلك العام أرسل ديفيد بن غورين رئيس وزراء إسرائيل رسالة إلى أعضاء حكومته يصف فيها نظام الحكم البلشفي في موسكو بأوصاف مهينة، وقال: لا أقبل قطعيا النظام البلشفي، فذلك لا علاقة له بالدولة الاشتراكية، بل إنه حظيرة للعبيد، إنه نظام قائم على القتل والكذب وخنق الروح البشرية وسلب حريات العمال والفلاحين، إنه استمرار أكثر صرامة وتطرفا من القيصرية الإمبريالية. وشعر السوفيت كما تقول وثائقهم بحملات عدائية للاتحاد السوفيتي في إسرائيل رأوا فيها مقدمة لعملية تفجير إرهابية لسفارتهم في تل أبيب. وشعر السوفيت كما تقول وثائقهم بحملات عدائية للاتحاد السوفيتي في إسرائيل رأوا فيها مقدمة لعملية تفجير إرهابية لسفارتهم في تل أبيب، فقطعت موسكو العلاقات طاردة السفارة الإسرائيلية ومغلق سفارتها في تل أبيب. ورغم استعادة العلاقات بعد ذلك ب6 شهور تقريبا، لم يستمر تحسن الأجواء سوى سنوات قليلة، فبعد قرابة 3 سنوات شكل العدوان الثلاثي البريطاني الفرنسي الإسرائيلي على مصر عام 1956 بعد تأميمها قناة السويس حدثا فاصلا بين مرحلة دعم سوفيتي راسخ لإسرائيل وأخرى اتسمت بميل إلى الجانب العربي والمصري بشكل خاص، لكن دون التراجع عن ما رأته موسكو والإسرائيليون حقا لإسرائيل، ليس في الوجود في المنطقة فقط بل وفي استخدام قناة السويس أيضا. في هذه المرحلة قويت العلاقة بين نظام حكم عبد الناصر في مصر بعد ثورة 23 يوليو تموز عام 1952 وبين الاتحاد السوفيتي الذي كان يرى في مصر حينها ساحة لمواجهة النفوذ الغربي عموما والبريطاني خصوصا في الشرق الأوسط. وتكشف إحدى البرقيات التي يتضمنها الكتاب عن اعتراض سوفيتي على سلوك إسرائيل بعد العدوان الذي عرف تاريخيا أيضا بأزمة السويس، ووصل مستوى الاعتراض حد رفض تزويدها بالسلاح واعتبار هذا السلوك مزعزعا للاستقرار في المنطقة كلها. ففي أواسط عام 1958 طلب بن غورين حسب ما تكشف الوثائق السوفيتية من موسكو بيع أسلحة لإسرائيل، غير أن فاسيلي كوزنتسوف النائب الأول لوزير الخارجية السوفيتية أبلغ اللجنة المركزية للحزب الشيوعي السوفيتي بأن وزارته ترى أنه من الأفضل عدم الرد على طلبات بن غورين، وفي حال تكرار الطلب من جانب الحكومة الإسرائيلية فيمكن الرد بأن السياسة التي تنتهجها الحكومة الإسرائيلية في الآونة الراهنة لا تساعد على دعم السلام في الشرق الأوسط. ومن ثم فإن حصول إسرائيل على كميات إضافية من الأسلحة لا يمكن إلا أن يسهم في زيادة توتر الأوضاع في هذه المنطقة. وتقول الوثائق إن اللجنة المركزية استجابت للتوصية، ويصف عمارة هذه البرقية بأنها مهمة في رصد التغيير في الموقف السوفيتي من إسرائيل. وجاءت حرب 5 يونيو حزيران عام 1967 لتبلور الموقف السوفيتي من الصراع العربي الإسرائيلي، إذ اعتبرت موسكو الهجوم الإسرائيلي عدوانا غادرا على الجيران العرب. وقد بعث أليكسي كوزيجين رئيس الحكومة السوفيتية برسالة إلى رئيس الحكومة الإسرائيلية ليفي أشكول قال فيها: الحكومة السوفيتية تعرب عن إدانتها لذلك العدوان الغاشم من جانب إسرائيل ضد الدولة العربية الجارة الجمهورية العربية المتحدة. إن هذا العمل المغامر يعتبر انتهاكا سافرا مباشرا لميثاق ومبادئ الأمم المتحدة، كما أن هذا الهجوم يوضح بجلاء جوهر سياسات الأوساط الحاكمة في إسرائيل التي تلعب بمصائر السلام من أجل تحقيق مصالحها الضيقة. وبلغ الغضب السوفيتي حتى تحذير إسرائيل من عواقب عدم الانسحاب من الأراضي التي احتلتها في حرب الأيام الستة. فقالت رسالة كوزيجين: فيما تحمل الحكومة السوفيتية الحكومة الإسرائيلية مسؤولية مهاجمتها للجمهورية العربية المتحدة، فإنها تصر على الوقف التام لإطلاق النار وجلاء القوات الإسرائيلية من أراضي البلدان العربية المجاورة. وإذا لم تنصت الحكومة الإسرائيلية إلى صوت العقل، وإذا لم توقف إراقة الدماء، فإنها سوف تتحمل كل المسؤولية تجاه ما يحدث وما يمكن أن يسفر عنه من عواقب محتملة. استمر التوتر بين إسرائيل والاتحاد السوفيتي لفترة ليست قصيرة بعد الحرب، حتى تولى أنور السادات رئاسة مصر خلفا لعبد الناصر عام 1970، فتغيرت سياسة مصر تغيرا جذريا بقطيعة مع الاتحاد السوفيتي وتحالف مع الولايات المتحدة، وهو ما أسفر عن بدء مسيرة التسوية مع إسرائيل.